ثم يا أخي لو كان التطبير بزمن أي إمام من الأئمة وسكت عنه حاضرين نسكت، نقول لك كان بزمن الإمام كذا وسكت، بس تطبير ما كان بزمن الأئمة. تطبير أنتوا جبتوه بزمن الصفويين، يعني تقريبا 500 سنة 500 سنة وشوي، جبتوه بزمن الصفويين من أرثوذكس القفقاز، يعني مسيحية القفقاز، كانوا يوم الصليب يطبرون. جابوا الصفويين عجبتهم الشغلة ودخلوها لكربلاء، سبحان الله صار الدين، صار الدين. يا أخي طيب كيف هيك؟ يا أخي معلش أنت بدك اصطفل، بس احنا عم نقول لك يا أخي حتى لو كان بيجوز، شوف شو عم تسيء للحسين، شوف شو عم تسيء للحسين. هلا هذول قاعدين بالحسينيات وبيحمسوا الناس على التطبير وعلى الشعائر وعلى ما ادري شو. طيب ويا زينب واحنا فداء زينب واحنا لاجل زينب، تفضلوا هاي زينب يلا روحوا قاتلوا، يلا تفضلوا. هاي على شو اسمه بدها تنزل على اليوتيوب. تفضلوا هذه زينب، إذا كنتم فعلا تدعون بأنكم تحبون زينب وتريدون أن تواسوا زينب وأن تدافعوا عن زينب، يلا شرفوا. في عندكم من المراجع من يجيز القتال، تفضلوا شرفوا. هي قصة حكي ومزايدات، قصة احنا كل الموضوع أنه أنتم عم تسيئوا للإسلام بهي التصرفات، عم تسيئوا للحسين عليه السلام بهي التصرفات. شوف هيدي المناظر اللي عم تنزل على اليوتيوب، واحد عم بيحلق لابنه من هون، طفل وقاعد ابنه عم بيصرخ وعم يضربه، عم يضرب له راسه لحتى يطبره. يا اخي اي حسيني بيقبل هيك؟ يا اخي هذا المرجع اللي افتى بالجواز بيعمل هيك لابنه؟ اقسم بالله ما رايت مرجعا طبر، وما رايت اولاد مراجع طبروا، وما رايت مشايخ على قدر من العلم طبروا. بس للناس هاي الفتاوى؟ اذا بدكم تواسوا الحسين تفضلوا انتم انزلوا قدام جماعتكم وطبروا، وش تخلوا جماعتكم يطبروا وانتم تقعدوا بالسراديب وتحافظوا على انفسكم وبقصوركم وعلى اولادكم وعلى حواشيكم؟ تفضلوا انتم طبروا. مين قال انه عدوكم مش مبسوط منكم ومكيف لانه انتم عم تقدموا ماده دسمه للتكفيريين حتى يصروا على تكفيرهم للشيعه وعلى قتلهم للشيعه وعلى هدر دماء الشيعه؟ مين قال انه الاستكبار العالمي مش مكيف ومبسوط منكم يا ايها المراجع الذين تحافظون على هذه الشعائر المبتدعه والمختلقه؟ مين قال انه هودي اسرائيل وامريكا مش مكيفه منكم ومبسوطه؟ والله انكم تقدمون خدمه للاستكبار يحلمون بها، لانه ماده التكفير دسمه الان، وماده اهدار دم الشيعه دسمه الان، من خلال هذه المظاهر التي تسيئون فيها إلى التشيع والتي تعطون فيها المبرر للتكفيريين وغير التكفيريين. هيك بدنا نشتغل. حسين عليه السلام هيك كان، لأجل هيك خرج. يا أخي بس خلينا نفكر شوي. حسين خرج بس لنحن نجي نلطم ونضرب صدورنا ونبكي؟ يا أخي والله عمر ابن سعد بكى بأعلى صوته. عمر ابن سعد بكى يوم 10 من المحرم على الحسين بن علي. هل نفعه بكاؤه؟ شو هي قصة بس بكى؟ جماعة عمر ابن سعد حزنوا على الحسين، هل نفعهم حزنهم؟ القصة بالبكى؟ القصة مش بالبكى، القصة بالمبادئ، القصة بالأهداف. روحوا شو بكره بالعاشر بتشوفوا كيف بيفرشوا جمر قدام مقام الحسين كذا متر وبصيروا يمشوا على الجمر بيحرقوا جريهم. روحوا تفضلوا شوفوا. صارت عادات الهنود الهندوس وعادات الاتراك وعادات القفقازيين هي شعائر حسينيه؟ شو هالمنطق هاي؟